اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. وحشتوني جدا جدا. النهارده بقى معانا فيديو جمعة مباركة عليكم جميعا. اللهم امين. طبعا لو انت لسه اول مره بتشوفيني، اتمنى حبيبتي ان انت تنزلي تشتركي في القناه وبالكلمه الحمراء اللي تحت الفيديو، وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد بعمله هعمله ان شاء الله. انا بحب قوي والله العظيم تعليقاتكم الجميله دي، طبعا بتريحني جدا وبتخليني كل ما بلاقي تعليق كل ما بحب ان انا اقوم بجد اصور فيديو او اعمل اي حاجه بسبب كلامكم الحلو. فاتمنى كل اللي يشوف الفيديو يكتب لي كومنت حلو كده من قلبه ويدوس يشترك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصل لكم على طول. والنهارده بقى معايا فيديو حلو قوي، معايا فيديو ميزانية الشهر، طبعا بكل تفصيلة بكل حاجة، ازاي تقدري ان انت تمشي بيتك، وازاي ان انت بحاجات بسيطة ان شاء الله لو هتاخدي حاجات بسيطة كده مصروف شهر ما توقفيش نفسك. طبعا كل واحد بيمشي على قد بيته وعلى قد ميزانيته، ما تبصيش لحد خالص. اهم حاجة ان انت تحمدي ربنا، عشان كل ما بتحمدي ربنا كل ما ربنا بيزيدك اكتر واكتر. اهم حاجة ان انت تبقي على يقين ان انت راضية باي حاجة، وان انت تحمدي ربنا على ان شاء الله لو معاكي جنيه احمدي ربنا عليه، هتلاقي ربنا والله العظيم بجد الجنيه ده بيكفي كل حاجة انت بتجيبيها. مثلا يعني مش جنيه، يعني المصروف اللي انت بتاخديه بيكفي كل حاجة انت بتشتريها نفسك فيها. حتى لو انت نفسك في حاجة تقدري شهر على شهر تحوشي كده وتجيبي كل اللي نفسك فيه. طبعا انا معايا ان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي هوريكم ازاي تقدري تدبري، وازاي يعني تخلي معاكي فلوس كده على جنب تشتري بيها كل اللي انت عايزاه. ويعني تمشي دنيتك ازاي وكده. النهارده بقى معايا تقسيمات الشهر دول 5 فرخات. انا عايزه اقول لكم ان الفرخه دي فرخه بلدي. انا جبت 3 فرخات بلدي كده. كان في واحد يعني قاعد في السوق وكده معاه قفص، فكان بيبيع مثلا ايه، يعني ال3 فرخات عملوا 200 جنيه، فاشتريتهم كحشو كده. هتقولي لي الفراخ البلدي بتتحشي؟ ايوه بتتحشي، تقدري ان انت تحشيها. هي الفراخ دي اسمها فراخ شمورت صغيره. يعني ما بتاخدش سوا خالص، يعني ممكن 10 دقايق يعني ربع ساعه تلت ساعه بالكتير قوي تلاقيها ايه استوت معاكي. فطبعا اشتريت 3، كانوا ال3 عاملين 200 جنيه. وطبعا انا ما بقولكيش ان دول عندك في المنطقة اللي انت فيها هتلاقيهم عاملين 200 جنيه، لا بس اهم حاجة ان انت تدوري، ما تشتريش من اول حاجة تقابلك، لا تدوري. يعني انا اول ما باخد مصروف الشهر طبعا بشوف كل حاجة في كل مكان والسعر المناسب ليا بشتري منه. مش بنزل اول مثلا محل فراخ يقابلني اروح مشترية منه، لا. يعني انا يعني الراجل ده اللي كان بيبيع فراخ بلدي راجل كده قاعد بقفص وفي فراخ، وبتشتري بقى على حسب ايه اللي انت عايزاه. مثلا كانت الفرخة متهيألي عاملة 60 جنيه. وكانت حلوة قوي. يعني انا لو هشتري حمام، لا طبعا دول احسن من حمام، وما شاء الله الفرخة كانت كبيرة معايا وزي الفل. وطبعا جوز الحمام دلوقتي عامل من 110 ل 120 بقى وانت طالعة. فقلت لا دول احسن كده من الحمام، وهحشيهم وهوريكم طريقتهم كمان ازاي تحشيها، وبتبقى زي الفل وطعمها حلو. يعني انت على حسب طبعا الافراد اللي عندك هتعملي على حسب الافراد. واشتريت فرختين اللي هم الفراخ البيضة دي اللي هي التسمين. اشتريت فرختين، هتعملي بيهم ايه؟ هطلع منهم وجبات برضو حلوة. والكبد والقوانص برضو دول هتبقى وجبة جنب بطاطس محمرة، جنب طبعا هتقطعي بصل وفلفل ومش عارفة ايه وهتشوحيهم، هيعمل معاكي طبق حلو كده. وتعملي طبعا اطباق جانبية، سلطة، بطاطس محمرة، مكرونة محمرة، مكرونة بصلصة، الحاجات دي كلها. سلطة طحينة، المقبلات طبعا تقدري ان انت تعمليها. وما شاء الله يبقى ايه طبعا ايه اكله حلوه كده على حسب كميه الفراخ اللي انت جايباها، وعلى حسب برضو الافراد اسرتك. انا بديكي فكره وانت بتمشي عليها ازاي. يعني انا مثلا
كأسرة متكونة من 4 افراد، فبمشي دنيتي باللي انا شايفاه. هنا طبعا غسلت الفراخ زي ما انتوا شايفين. انا جايبه معاكم الفراخ طبعا وانا بنضفها وبغسلها. طبعا عند ما بين الوركين كده في حاجات لازم تشيليها، علشان الحاجات دي لما الفراخ بتقعد في الفريزر تلاقيها تطلعيها تلاقيها عامله معاكي ريحه وحشه. هتجيبي نص ليمونه هتتصرفي ازاي وتمسكي لو بقى طلعتي الفرخه كده الفراخ ولقيتيها مش وتنضفي حلوه طبعا معاكي؟ الحاجات اللي انت سبتيها دي، هتتصرفي وهتجيبي نص ليمونه او ليمونه كده وتمسكي الفراخ بقى تدعكيها وتحطي لها بقى ايه، وتحطيها في حبه ميه وتسيبيها. هتلاقي الليمونه شالت كل الزفاره اللي في الفراخ، وتقدري ان انت عادي تعملي بيها اكلك وكل حاجه. هنا طبعا حطيت محلول النقع بتاعي. انا بصوا انا كل شويه بغير محلول النقع. محلول النقع اللي انا حطيته ده معلقه سكر ومعلقتين ملح ورق لورا اللي هو ورق الغار ده، وحبة خل، وحطيتها في مية بقى وهسيبها ساعة نص ساعة على حسب ايه الوقت اللي انت تسيبيه. بتنزل طبعا اي حاجات فيها كده، في حاجات بتبقى عاملة زي المية كده اللي تحت الجلد او مزلقة، والحاجات اللي هي بتبقى المخاط ده مش عارفة اسمه ايه ده بقى، بتتشال خالص معاكي والفرخة بتبقى حلوة قوي وزي الفل. وطبعا ما بيزفرش الفراخ خالص، بالعكس. هنا قلت عقبال ما الفراخ تتنقع اشوف انا ورايا ايه. طبعا احنا في اول الشهر وكلنا طبعا بنعمل ايه، بنشوف البيت اللي ناقصه بنجيبه. انا هنا طبعا نزلت جبت توابل. جبت التوابل طبعا على قد استخدامي الشهري، يعني على قد استخدام الشهر وكده، علشان خاطر انا ما بحبش التوابل تقعد عندي، بحب ان انا اول باول اجيب، علشان خاطر ما تعملش. طبعا احنا في كده بدأنا في الصيف وكده، وبتلاقي التوابل مسكت في بعضها، فدي مش حاجة حلوة. فانا بجيب اول باول على حسب استخدامي. هنا طبعا كنت جايبه الكمون والفلفل الاسود والكزبره والسبع بهارات. انا طبعا بجيبهم طبعا. الكزبره دي بتبقى اقل حاجه استخدام، مش بتحطي منها كتير غير في الملوخيه، هي الملوخيه اللي بتحب الكزبره. انا بجيبهم حصى يا بنات، علشان خاطر ساعات الكمون بيبقى مغشوش بالكراويه، مطحون معاه كراويه وانتي ما بتاخديش بالك خالص. فلما تشتري التوابل بتاعتك حصى وكده بتبقى احسن لك في ايه، في ان انت شايفه ايه اللي قدامك مطحون. الفلفل الاسود طبعا بيبقى يعني كل حاجه كده بتحس ان الريحه بتاعتها حلوه، فانا بحب اجيبها حصى وبطحنها، لكن ما بحبش ان انا اجيب مطحون. لو انت مكان بتجيبي منه واثقه فيه، خلاص تقدري ان انت تجيبي منه عادي، تجيبي منه التوابل بتاعتك مطحونه. بس انا بفضل ان هي ما تبقاش مطحونه، ان انت تجيبيها وتطحنيها في البيت. هنا خلاص بقى كنت السبع بهارات دي حلوة قوي يا بنات، وبتودي يعني حاجة بسيطة كده بتودي الاكل في حتة تانية. اهم حاجة ان انتي تكوني ماشية بالميزانية مظبوط. يعني انا التوابل يعني مثلا جايبة ب15 جنيه فلفل اسود حصى، الحاجات دي انا عارفة ميزانيتي، عارفة ايه اللي بيكفيني كل شهر. لكن ما تجيبيش مثلا ايه، يعني مثلا تبقي رايحه تجيبي توابل وانت مش فاهمه انت هتجيبي بكام. لا يعني انت برضو تظبطي الفلوس. التوابل مثلا مسحوق الشهر، اللحوم، الخضار. طبعا انت لما هتاخدي مصروف شهرك هتخلي فلوس معاكي احتياطي للخضار بتاع الشهر كله، لان انت افضل حاجه ان انت تجيبي الخضار بتاعك اول باول، ما تجيبهوش وتحطيه في الفريزر في التلاجة، سوري يعني. هيبوظ معاكي وهتخسري منه كتير. ممكن تجيبي على حسب الاستخدام طول الشهر معاكي، تجيبي على حسب الاستخدام. هنا طبعا حطيت بقى كل فرخة كده لوحدها. دي هعمل مثلا هحشي الفراخ وهعمل جنبها طبعا سلطة، هعمل جنبيها يعني سلطة بقى والرز بتاعها كده المبهر، وشوربة لسان عصفور، الكلام ده كله. يعني تقدري ان انتي يعني تشكلي جنبها، ممكن تسلقيها كده وشوربة لسان عصفور والكلام ده. زي ما انتوا شايفين دول الفرختين اللي انا جبتهم، اللي هم الفراخ التسمين. هطلع منهم طبعا يا بنات، الاول هطلع منهم البانيه وهطلع منهم الشاورما، علشان خاطر لو هنعمل مكرونه بشاميل.
المكرونه البشاميل اللي بتبقى لذيذه قوي وبتبقى قمر بالفراخ اكتر يعني الطف من اللحمه. بتبقى حاجه جديده. بتجيبي طبعا فلفل الوان وتجيبي زيتون وتجيبي وتحطي بقى الفراخ تشوحيها زي الشاورما كده بالظبط بالفلفل الالوان بالبصل يعني بالبصل اكنك بتعملي اللحمه العصار. طبعا كلكم عارفين ان هي بتتعمل ازاي. انا ممكن لو كنت بقول لان ممكن يكون في بنات صغيره بتتفرج عليا وكده، او يعني بنات لسه ما دخلتش المطبخ يعني. فبقول طب ماشي. دي انا بسجل لكم الفيديو والله وبنتي قاعده جنبي، فعايزه اقول لكم كده لو انتي وصلتي لحد هنا ما تنسينيش في اللايك والاشتراك في القناه عشان خاطر اقدر اكمل بقى واحقق الشروط معاكم يا بنات. علشان خاطر القناه كده تكبر بيكم كده واحس ان انا ليا كده حد بيسمعني وحد بيتفرج عليا. فاتمنى كده منكم اللايك الحلو والكومنت كده والاشتراك. هنا طبعا يا بنات انا ما خدتش الصدر كله، انا خدت بس نص الصدر والنص التاني سبته في الكتف اللي هو الاجنحه والجناح وكده، سبت فيه قطعه علشان خاطر هتبقى دي قطعه فرخه عاديه خالص. يعني فيها انتي فاهمه قصدي. يعني انا هوريكي طبعا القطعه دلوقتي اهي. طبعا ان احنا كل واحد بيمشي على قد بيته. انا بوريكي مثلا انا بمشي الشهر بتاعي ازاي، لان اصلا انا عندي الصدر مش قوي مش بناكله قوي. وعندي كمان البنات وجوزي مش بياكلوا قوي ميالين للوراك وكده. فانا باخد الصدر نصه بعمله بانيه بالشكل اللي انتوا شايفينه. وعايزه اقولك ان السمك بتاعها بيبقى حلو قوي وبتبقى ما شاء الله والله العظيم بتبقى يعني بترمي معاكي يعني كتير. ومثلا الفرخه كل ما تجيبي وزنها كبير كل ما هترمي معاكي وجبات اكتر. يعني انتي مثلا لو جبتي فرختين الفرخه عامله 2 كيلو ونص هترمي معاكي وجبات اكتر، لان هي كل ما تكون كبيره كل ما بترمي ايه ما شاء الله. صدرك يعني الصدر بيرمي بانيه. وطبعا بتقطعي كده بتبقى الفرخة ما شاء الله عليها يعني مالية مركزها كده بمعنى اصح. هنا خلاص طبعا كنت قطعت البانيه وقطعت كده فرخة وهبتدي ان انا اخد الصدر بتاع الفرخة التانية هقطعه شاورما. وطبعا الحتة اللي هي دي الموزة اللي بتبقى في الصدر، يعني الفرخ كمان فيها الموزة يعني بتبقى حتة كده تحس ان هي قطعة كده لوحدها. فدي تقدري ان انتي تعمليها ستريبس. لو انتي هتعملي ستريبس يعني جايبه كام فرخه تقدري دي كمان تعمليها ستريبس او تقطعي الستريبس بنفس السمك بتاع القطعه دي. هنا بقى خلاص خدت الفرخه التانية وهبتدي اقطع الوراك. انا الفرخه الاولى انا كنت بوريكم لو انتوا هتعملوا الحمام الكداب انا عندي على القناه عامله ازاي تخلي الوراك وتعمليها حمام كداب. بس انا الصراحه المره دي مش هعملها لان انا عندي، بس انا بوريكي ان انت لازم تجيبي من اول مثلا الظهر كده من ورا بتاع الفرخه تجيبي ال ال اللهم صل على النبي يا بنات، تجيبي الجلد كله بتاع الفرخه بحيث ان انت لما تقفليها تتقفل معاكي. وفي طريقه حلوه قوي تعملي بيها الحمام الكداب. هنا طبعا قطعت الفرخه دي قطعت الدبوس لوحده والقطعه بقيه الورك لوحدها. دي هعملها في مثلا في كبسه في رز كبسه هعملها مثلا هعملها كنتاكي الكلام ده كله فاهمين. طبعا عايزه اقول لكم ان والله العظيم كل ما بتحمدي ربنا كل ما ربنا بيزيدك وربنا يعني بيزود رزقك وبتحسي ان الدنيا ماشيه معاكي تمام. وربنا بيجعل الحاجه القليله في ايدك كتيره. يا رب كده يجعل كل حاجه قليله في ايديكم كتيره. واهم حاجه ان انتي تحمدي ربنا. هنا طبعا كنت بشيل الزور ده. تقدري ان انتي تحطي الزور مثلا في مثلا ايه وانتي بتحمري الكبده والقنصه مثلا الهياكل اللي هتطلعيها. لو طلعتي مثلا هياكل اللي هو الهيكل بتاع الصدر ده لو طلعتيه تقدري ان انتي يعني تسلقيه معاها وكده. وانا على فكره انا بحبها او في ناس ما بتحبهاش. لا انا بحبها. بس هبتدي كده يا بنات ان انا اقطع الشاورما زي ما انتوا شايفين. هنا هاخد طبعا قطع البانيه القطعه اللي ماسكه نفسها معايا هاخدها والقطعه مثلا اللي حاساها
يعني مش هتنفع في البانيه، بقطعها طبعا شاورما مش بتترمي. طلعتي اي بقى فتافيت فراخ اي حاجه تسيبيها برضو في الشاورما، ما ترميش اي حاجه. احنا في زمن في الوقت اللي احنا فيه ده ما بنرميش اي حاجه. فطبعا اي حاجه كده تطلعيها تشيليها. ولو هتخلي الصدر كله، مثلا هيبقى في حاجات كده في الصدر طلعيها، يعني في حاجات في العظم طلعيها ما ترميهاش. حاولي ان انت تشفي كويس قوي. وبالشكل اللي انت شايفاه دوت، احسن ما تروحي تشتري كيلو بانيه ب100 و150 جنيه 160 على حسب المنطقه اللي انت فيها. لا، على فكره هنطلع معايا والله مش عارفه 12 حته ولا كام حته ما شاء الله، يجوا نص كيلو، لان انا قطعه الصدر متخناه عشان خاطر طعمه كده يبقى باين. هنا طبعا يا بنات الفراخ اللي انا حطيتها دي الفراخ البلدي، بتبقى شوربتها حلوه قوي، بيبقى طعمها لذيذ جدا. وطبعا عشان خاطر بقى صينيه بطاطس مش عارفه على حسب ايه، مثلا طبعا انت لازم كام تجيبي فراخ فرد التسمين. وبتمشي انا طبعا هنا بتمشي بوريكي ميزانيتك فكره وانت بتمشي عليها على على الافراد حسب بتاعتك. انا عدد هنا 4 افراد الافراد اللي عندك. فبمشي ميزانيتي انت على فاهمه اساس قصدي؟ ال4 افراد. بس يعني انا مثلا انت بوريكي ازاي هتمشي على ان انت حسب تقسمي مثلا انت تقسيمات اللحوم بتاعتك. وان شاء الله باذن الله الفيديو الجاي هيبقى معايا فيه كمان تقسيمات اللحوم واللحمه المفرومه والكلام ده، الوجبات اللي انت تقدري تعمليها من اللحمه المفرومه. وطبعا هنا معايا 3 وجبات فراخ في الشهر بلدي. والفراخ اللي هي الفرختين طلعولي البانيه وطلعولي الشاورما. طبعا انا بعمل مكرونه البشاميل، ما بعملش جنبها اي حاجه تانية، ممكن احمر جنبها بطاطس وخلاص كده. دي بتبقى اكله مثلا في الشهر. وهنا طبعا كل طبق حاطه فيه 4 قطع 5 قطع على حسب ايه عدد الافراد بتاعتك، وعلى حسب كميه الفراخ اللي انت بتجيبيها. انا هنا بوريكي التقسيمات وانت ازاي تمشي عليها، وما شاء الله بيقضي. والاكل والله العظيم يا بنات مش كل حاجه في حياتنا، اهم حاجه ان انت تبقي مراعيه بيئتك ومراعيه اولادك، وان انت تعملي لهم يعني ايه، تأمني لهم، يعني اسسي الدنيا ازاي تعلميهم ان هم اي اكل تحطه لهم ياكلوه. طبعا الخضار اللي معايا دوت مش انا اللي كنت مشترياه، دي والدتي ربنا يبارك لي فيها يا رب، ويا رب كده يديها طولة العمر ويخلي لكم يعني ويخلي لكم امهاتكم كلها يعني ابهاتكم، ويديهم الصحه ويديهم طولة العمر. هي اللي كانت جايبهم لي بمناسبه يعني الموسم بتاع العيد اللي لسه فاضل عليه شهر. بس هي بتحب تريح دماغها وتجيب، بتريح دماغها وبتجيب طبعا الموسم بدري. يا رب كده يديها الصحه ويطول لي في عمرها يا رب. وهنا طبعا كانت اللحوم اللي كانت جايبالي على طول حطيتها في الفريزر، لان هي كانت ما ينفعش ان هي تطلع. بعد كده هي كانت منضفاهالي فحطيتها على طول في الفريزر ما طلعتهاش معاكم. بس هنا بقى كانت جايبالي ملوخيه، وكانت جايبالي بطاطس، وكانت جايبالي قفص طماطم يعني وكده، بس مفضيينه في اكياس عشان خاطر ما ينفعش تيجي بالقفص. وهنا بقى حاجه المحشي كلها كانت جايباها لي، والليمون وخيار، وفي حاجات كتير قوي ما طلعتهاش. يا رب كده يديها الصحه ويخليها ليا يا رب، ما يحرمنيش منها خالص، ويطول لي في عمرها ويبارك لي فيها. اتمنى لو وصلتوا لحد هنا ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل علشان خاطر يوصل لي كل جديد. ومستنيه كومنتاتكم القمر، ويا رب كده كل واحد يكتب لي كومنت يا رب كده يعني يكون لي بالمثل يا رب. بحبكم كتير. هنا كده كنت بوريكم طبعا البصل، انتوا شايفين البصل عامل ازاي؟ البصل عايز يتبروز والله العظيم، انا ما بعرف اجيب الخضار زي ما هي جايبهولي. وهنا الطماطم طبعا هي كانت جايبالي قفص طماطم عشان خاطر اصلصه وبحطه في الفريزر، ما بعوز خالص طول الشهر. وطبعا معايا في الفيديوهات اللي فاتت ازاي انا بصلص الطماطم بتاعتي وبحتفظ بيها اكتر من شهر. اتمنى تعملوا لي لايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس على الكل. هستنى بقى تعليقاتكم. اشوفكم على خير يا احلى يعني اغلى حاجه عندي. اتمنى كده كل اللي اتفرج ما ينسينيش في الاشتراك. اشوفكم على خير.